الخير عليكم، صبحت مع النميمة لا استطيع ان افلت هذه. شوف كي نبدا نتنمر على انسان سكراي وصل هذا محمد بوشوشه ما يهمنيش فيه، غير نزكم عليا برك. قلت لك انت على جال الاعصار ما نديرش الحفلة، علاه تكذبي؟ قولي لهم بليك ما بعتيش تيكيات. تستعرفي مرة في حياتك ما انا درت حفلات، بغيتي تفوتي فوتي. درت حفلات من ذاك ما كاش فيهم الغاشي، مرة جبت غير 300 واحد، عادي تصرات هذا، ما تحشميش. ما بعتش les billets، واحد ما بغى يتفرجها في وهران، قالوا لها bébé d'amour وقاعدين ثما في Alger وين يحلبوك. حنا الوهارنا عندنا غير شابه ورده وشابه دليله والصباح والداي داي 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 داي، داي. انا متنمره مش ممكنة. هذا محمد بوشوشه اللي ما عندوش شوشه، عنده القرموشه، عنده القرقوره، القرقور. والله نزكم عليا يا اختي حلوة، ما كان حلو التنمر صباحي يا الهي. من العام اللي فات يسرق في الناس، من مليونير يا عطاي عنده العط. يا نوميديا عندك الزهر مع الكوافا، انت يا مع الكرف عندك الزهر، عندك الزهر مع صحاب التيكي وفا نتاعها وعم له راح تعمر له صاله ساعة جابت له الخشف. غاضني غير les sponsors يا ناس. شوفي ب 33 مليون 34 مليون هذاك محمد بوشوشه بوقرقوشه بوقرقوره بوقرموشه داروا les sponsors ناكهم، ها غير ب 33 مليون و 50 مليون تخبط. راك جايبه السومه، ها هو بني ميديا داروا انا الرماسي وانت غميسي، ومن بعد قالوا لهم قعدوا عليه، ما كانش الحفلة، ما كانش الحفلة، ردوا دراهم الناس، الناس كلها تشكي وتبكي. السرقة حرام، ردي دراهم الناس يا سراقه. انت باينة بنت الاخر، انت باينة بنت دراع البرج، فيك السرقة في الدم يا سراقه، سراقه نمي ديال زول السراقه. اللغة العربية لوهرنا ما حبوش يحلبوها، لوهرنا ماشي كيما تاع Alger، ماشي كيما القبايل، حنا عندنا النفاق، هما طاي طاي، ما نحبكش ما نشوفكش، علاه نخلص عليك باش نشوف كمارتك؟ انت ريبيكا باش نتفرجوك تبريدي ومالك يا اختي؟ كون انا هذيك وهران نسكرها ما عليها، مش كيما انتيا بعتي القلاوي هذا على وسرقتو دراهم الناس، ما كفاوكش كاع دراهم بن حمادي كون دار، ما كفاوكش فلوسه دراهمو، ما كفاوكش. الراجل ولا يطلب ولا يتسلف على الناس. ديتي دراهم بنات بلادك انت وهذاك لابوبو تاعك، تخافيش ربي تسرقوا دراهم الناس، الناس الكل راها تبكي وتشكر، هاتوا الفلوس اللي عليكم. يا ربي. الا ما كانش دق الحيط ونحي جبت وسني فيه من شعري بيت. صبري روحك بال commentaire تاع جيجان ميشليا إيه سعاد نبوزكان وخديجة المقلع اللي يكتبوا لك ما ترديش عليها، وقاعدين classe وقاعدين classe وقاعدين classe، ما ترديش عليها تغير منك. صبري روحك بهذوك les messages وديري لنا story وانت هكا كي الفرطوطو زعما ما على بالكش واش راه صاري. Mes bébés d'amour حنا classe حنا انت قلوه. الله حياتك لا اريدها parce que انت تعرفي وانا نعرف واللي القراب منك يعرفوا. Thank you. وبنات bon اول ما نبدا انا نكره نلبس النواظر، j'ai horreur de ça. Aujourd'hui, je vais recevoir mes lentilles, ما تزيدوش تشوفوني بهذا الحية. Je déteste les lentilles. Mais عينيا صح تعبوا بلا العدسات، parce que انا ندير العدسات H24، نحيهم غير كي نروح نرقد، يا نديرها ملونة يا نديرها شفافة. هذه الحاجة الاولى، يعني كي تشوفوني بالنظر ما تضحكوش عليا، على بالي راني نشبه الراس. Bref لا علينا. الكلام اللي ابغى اقوله، انا مدابزه مع 1000 وحده ما تفاهمناش في السوشيال ميديا، على ما نتنمرش عليهم. ما وصلونيش بهذاك ما قول ما ضربوليش شكل تحت لتحت، فهمتوا؟ كي تشوفوني نصمت على وحده عارفوا بلي كالضر راه دخلاني، وكاين اشياء ما يتقالوش في السوشيال ميديا، tu vois ce que je veux dire، parce que كاين حكايات كبيرة. هاد الانسانة ضرتني بزاف، راكم هنايا تعرفوني انا ما انسانه طيبة ما فياش، au fond de vous vous le savez. وكي تشوفوني جايبتها مرة واحدة c'est que vraiment ضريت من هذيك الانسانة وهي على بالها ضرتني وحده ضر ماهوش طبيعي، ومازالوا les messages تاعنا، mais jamais au grand jamais غادي نحط هاد الاشياء. لماذا؟ لانه قادرة ناذيها هي وانا مانيش حبيت هذا. هكا نتمنى يكون نضحكوا ونلعبوا ونتمسخروا، y a pas de problème، نعاير، mais الضر اللي ضريتيني انت والناس الكل شاهده واش درت عليك، طلعت في التلفزيون la radio. Après toi tu m'as rien demandé, tout ce que j'ai fait je l'ai fait de moi-même parce que كنت نحسبك صح، كون على بالي jamais نهضر عليك ونبلع فمي وراني ندور في بلادي. وبعثت لي واحد الناس ما نقدرش نهضر، ضرتني بزاف، c'est tout ce que je peux dire. وتخرج وتكذبني، شكون اللي بعثت لي وشكون. تخرج وتكذبني. انا ما غاديش نهضر اليوم الدين، كنت تحط الموس على رقبتي باش ما نضرهاش. هي هضره bla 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 normal، بصح حوايج كبار تاع الدوله، نقول لك برك حسبي الله ونعم الوكيل. على جالك قبل ما مانيش نشوفه بنت القحبه. حبيبتي، كتبتوا لي بزاف هذا ال message. بغيت نقول لك حاجه، انا كنت في تركيا اسوي اسناني، يعيط هذاك البوجليط، هذاك داير كي الزبي، هذاك ريف تاع فينا عندنا حتشونا حياته كي هو كي اللي يدور معاهم كاع حتشن نيك عمري. ريبيكا راكي sur place؟ قلت له ايه. قال لي شفت les stories تاعك، راكي في تركيا. والله والقران والرحمن ماني نكذب، اني حلفت بالقران. شوفوا، نتمنيكم كي نوصلوا لربي صايي. قال لي الا تقدري ديري لقاء مع الطلبه. قلت له انا نقول انا في ترمتي سفارة تاع cocotte-minute. قلت له ايه، باش نسمع للطلبه. لا كاينين في هذيك الرباعه اللي مديت لهم انا من جيبي حق البيه باش يروحوا في الستر بلا ما يسمع واحد، ماشي كاع، mais واحد، زوج، ثلاثة هكا، مديت لهم قيله 500 500، واحد عطيت له 700، حاجة كيما هكا. لا علينا، هما اللي قالوا لي روحي تلاقاي، وهي بالذات عيطت لي، قالت لي c'est très bien ce que tu as fait. وجيت نكرني هي ثاني. انا ما ديت دراهم، ما درت اشهار، ما دخلت على ندخلك انا للحبس. ردوا الحبس انا ونهله، زعما دخلناهم للحبس. شوفي، نتوما ديروها وحصلوا فينا. انا نتوما اللي قلتوا لي تلاقي مع الطلبه، انت وحبيبك هذاك البوجليط. انت ما قلتيليش، بو هذاك صاحبك هذاك فم الكياسه. يا قودوا. قال لك ريبيكا اللي دارت وهضرت وناكت تما كنتم ديتوا دراهم الناس. البنات ولاو يقحبوا دراري، ولاو يباتوا برا، وانايا تقولوا لي انت اللي دخلتينا للحبس. ماشي نيكو كذا وكذا اللي غير كاع في الحكاية هذه كامل، غير ستانلي. ستانلي les hommes نحبو، même ما نهضرش مع ربو، راني كارهه ربو، بصح نحبو. اما انت وهذاك البوجريط تاعك في زوج ولاد الجوع، فهمتي؟ في زوج ولاد الجوع. نتوما كبرتوا في محيط تاع الجوع والنوع، اذا مهما ربي يرزقكم ما غاديش تشبعوا، ما غاديش، impossible. انت وهذاك الشوينغوم الممذوخ وكسلوه تشبعوا. جيعانين هنا في قلوبكم، ماشي في كروشكم. انت وريفكا عندكم جوع مو طبيعي، جيعانين الدنيا، ملهوفين، تلهثوا كل كلاب، لسانكم واصل لصرتكم. انت ما عييتي ناكوك كامل، ناكتك Alger كامل. وين ما كاين واحد عنده دراهم قاعد تيلو فوق زبو. هو وين ما كاين ولد قحبه كيما هو ناكلو دراهمو. ماشي لكم هاتكم بين جوج ها. ويدكم على اكبر زابه، واللي ينطق فيكم نخر عليه. وانت يا زيد ابعث، قول لهم سبوا ريبيكا ولا نبول عليك. على بالي واش كنت دير في اسبانيا يا النقش. راني شفت ال message تاوعك كيما كنت دير لحبيبتك نوميديا، تقول روح كلاشيها. يديروا les partouzes، والله يا ناس غير يديروا les partouzes. هذاك ريفكا يجيب القحاب ينيكم هو وصحابه بالعهد. ها قحاب مشهورين كاع يفوتوا عليها. مشي نيكا حياتك القحبه نيكمك.